Azul Flawan, صباح الخير Flawan. Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous préparer un couscous traditionnel kabyle, 100% exclusivement avec la sardine. Donc la sardine selon votre choix. Il sera accompagné de fèves, donc fèves fraîches, courgettes, pommes de terre, oignons, tomates, carottes, céleri, un poivron, un demi-poivron, puisque j'en ai un poivron très grand, et un piment, et le couscous. Donc c'est bien غادي نخدم طعم ديفاون السردين تيبان ازيزاون يتفقد البنه يوسطيزط. الله يبارك فيك تصربوا مالح حميداين. دونك داش نحوايج فاوني زيزاون شطوح نحوايج شط الكورجيت شط البطاطا شط اللفت شط البصل طوماطيش تا كاروت سيلري تي فلفل تلحلو تي فلفل تقرحت هوك السردين وكذ طعمني ايفيدامون. لا بروميير ايطاب هي نحوايج داكيني لاستوسينس تقرمر كلها ماشي تخدم طعم السردين. دونك لاستوسينس داشو انا راه كي الزيت تنحاول شيطوح هذا نفس من الكاس ابوبري نفس من الكاس مي هو نتخدم زيت وزمر زين نصانكو مي هو نزيد نصانكو كنوحدس. دونك فاش ندنيغ غنخمم هكا زين نصانكو نحاول واحد النص كان الكاس اي غير خاطر من كاينين تحويسه ادكسا الزيت النير سريحا السردين الزيت الني سريحا السردين فوالا. دونك من حنا الزيت النير انا راه كيجي سردين لينا سردين ويني هو نديس مي يخرب لي دينا حيتي ويني نقاني نشيفو ام لا دوغات فوالا. كاينين مثلا ماركين في السردين كينو. دونك je vais mariner vachement donc sel, des épices voilà et ail. هذا السردين عندنا وكنسبير على كيف كنسبير هي الكبيتوره باش نقدر نفس كيفيا يمكن هو داخل الزيت ديال كنلقط من الجبنه هذا كتجي ساده كندير الزيت هذه السكر ابغي ندير يا روما كيجي الزيت هذا فوالا. دونك مية تقلي غير كسردينه كاع تيكسا فوالا. ندمم تسيت ناو كدي سيقان تشويت اددمم وكادي يوكادن باللي الزيت ني نسنو تصفيا ناغو كادني غص اتصفين ويوض اسيسمار الزيت ني نسردين دمتت سويس هنقليو كل ليغوما كينا. دونك لا بروميير شوز هذا 6 غرام تي فلفل تاني الحلوه تي فلفل تاني تاع قرحات حتى النوم كيما تكتب البصل فوالا حتى النوم لا كاروت النافي اللف وكل البطاطا لازم تسلقها كذا مقرانن فوالا. اسنا النوم سيلارينيا هيفاون أقرأ ترنم هيفاونيا ترنم سيلاريا من بعد ترنم سيلارينيا وقوار مرة
دونك خصنا الملح خص نبقار الكمون تقول تاعنا الكمون خاص تزيد الشطه ديالها يعني كان تيزوت خصنا نو الفلفل الكوا الا كنت نخمر السردينيه اسخدمه ولا الى صوصيكيا فوالا دونك كنروي غير كليا كنجرو كتخلون اسمسمه راه ماني حمال هذا غلقه غا التسيل تاعي اتو سلا قليت لي طون غادي نبريباري طامينا فوالا ثورة نوغال طاماكيا دونك طامامي نستخدمها الكينيا هذا المهم طعام ترشم سوامان لانه كذا كيسيري نتسردا هذا طاس لي فاصون قال عامي خمر طامي طامي كلتي كلتامي ان شاء الله avec le temps de تخمر يوك donc ترشم كي bien bibé bien arrosé d'eau فوالا نتا ديتس كون وتترشون نتا ثنيتس ومنيا فوالا فاسيل يسهل ومن طويت حباينا كي وقتي مشطوحين جا تستخسر الطعام جا كنتي فسي داخل التسكسوت تقعد مثلا هاروي مستكانه كيجيوك مليحه ما تحلفو مثل بلي شويه وكمان النيا فوالا ثورة ونحوجها راه كيجي غاسنرنو اثنر دي سكسوت هذه فور افورون زوالو فوالا كاينين توجور تاكي لا ميثودينو اتواليم طاماكي السردين سيفاون شحال اللي تفاغ فنين شحال اللي تفاغ زيدان ماشي حاشا طعم دوكسومي قلان ناخ طعم ويا زاد كان قلان الشهوه خذي الناس ولا عاد تبارطاجي غوك وداك لحبابكم مره فوالا فورا كيا اثناء سكسوس هذه فور كمل هذا كانوا كويكيا بعد ما عندي فور عاملينو فور زوالو صاحبيت سي الغاز دونك داش نخدم وقبلو كهي تقلب عصيا اثرو الشخص ومان عاوزيه فوالا اثروش هكا سوامان ذيكس باش هون تترزو راسك سوتا كيما تقلب ما كاسي فاسل ذيكس غادي ديكولي فاسيلمون فوالا دونك ثورة غادي تقلبها هكا هادي ديال كليا وباش شايقي من السكسوسيه خاصنا نبقى رشتنا الملح فوالا خصنا نشطح بامان هذا وسمستو شويه هكا خصنا نشطح نزيدو زمور هكا كي كان كاسوفلا اثنج واحد انفيرون ثنج انفيرون 4 5 مينوت هكايا سون لو توشي دونك بعد ما غيتجي يستعفى خصنا سكر قلنا رغيانين فوالا هذا اهم شي يفرز وحدس وستوشي ترى مي مسمر مككنا مان بيان اغوزي ولا ميدم كيسخمر ابري جست كنير 4 5 مينوت باش غادي يسوو كمان يالنا غادي
هذه فرقعوك سي تحبيو تاع عفتايض. فوالا هذا ديك الساعه يسهل امشي تخدم مي فاس نون ديس. فوالا نكيني طامك طام نكيتي فتل نسوفوسيو ان شاء الله هي بوسا ونتخدم نمشي نفتل طام دا شو القياس اغاربل نقلقن. فوالا دونك سفوريات سيني بردان كان كون ويا وكذا دي تاعنو كل دي سي الكوميرس دونك سبور سيت جوسكا 3 فوا. فوالا ولا مثولا كنت حبيوك في الظا في التماس هذا مثولا متحول فما سيكاو مليح عرفوا كاس طوح ومان من كثوره هكاكيا كنفاس بلي مازال يبغى يسوامان هكا طعم تقول مثلا عمل فلاس صح استعفونيا هذه يجبدو كمان نيا يستخدم. فوالا هي نثورا نريس زيتو زمور دونك كيسنا راه زيتو زمور كن يرغى دونك كلش تحبيو كثر ينتظم فوتماس دونك كتنجلا نيا مسنا نشطح كمان نجد يستعفو هكا 4 مينوت كتنردي فور. وقبل ما عامل يا دي فور ديك الديالون باش نخدم انا ايفيدامون لا كورجيت نيا وكنت شي طوح تيشيرت سناركا نزرع نيا لا كورجيت وساره نروح دونك جامك ستارو وهذا مزوالو ولكن انا ركا منيا عندي فور كي قلت السنه وثاني فوالا هذا ثورة بعد ما يكبطا مني يبقى مسقيني كلشي فسي الخضره ني ويفسا كلش هذا نسقيني راه كيدي يتفاخ وزيدان يسعى كل الخضره وسنرنويا مثلا مت يقيم مليح دورة غير نتا الشطوح نتوما تشطبوات مولاش من كينو سيرني غيرها. فوالا هذا نطام منوك السردين هذا فوالا يقيميد كان وندينيغ صحناغ صحن ونيك ونويا يدي تباني ديا ان شاء الله دارضم لا روسيتا كما كونتي مليح او نتعجب تزيد لي كومونتير نون تزيد ان لايك ابوني تاع لاشين سي فو بلي انكوراجيتي لي ستمورت نون او نديرو المزيد والمزيد لي روسيت ان شاء الله فاسيل ايكونوميك اي رابيد بيان سور صحه رمضان نون 1000 مليلتر ان شاء الله.